خاوتي، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا bien. Fin de journée راح نوريكم quelques détails اللي يقدروا يعاونوكم في الخدمة هذه، parce que الانسان دائما لازم يتحصن بالعلم، يتحصن بالعلم، يتعلم يوميا، لازم يتعلم، يكون à jour مع السيارات هذو. انا وين تجيني معلومة ما نبخلهاش مع خاوتي les mécaniciens، malgré كاين بزاف خاوتي les mécaniciens يستهلوا، كاين اللي ما يستهلوش. احنا نقولوا ربي يهدي كل مؤمن ان شاء الله. هنا جوني بزاف طوموبيلات ال N6 جديد يشعل فيهم التشاك، كي نسكاني يخرج لي relais préchauffage و bougie chauffage jamais alimentée، ولا يخرج لي capteur d'eau plutôt présence d'eau dans le gasoil. هنا واش المشكل اللي فيهم السيارات هذو؟ Des fois كي يروحوا يخدموا مع ال mécanicien ما يمدوش اهمية لواحد ال fuite de masse اللي الناس بزاف ما تعرفش وين جاي. ال fuite de masse هاوليك، جبت لكم بالعاني baladeuse باش تبان لكم bien. هاوليك ال fuite de masse وراه ال boulon تاع l'huile لهنايا بال fuite de masse، هاوليك كحل راهو طالع. الناس بزاف حسبت لهم هذا le boulon يشد غير la pâte هذه en plastique، هي لا لا، كاين fuite de masse اللي alimenté relais préchauffage اللي هاوليك لتحت اخويا العزيز، هاوليك لتحت كاع هذا ولا نقيس ال baladeuse ويا alimenté لهنا. هذه هذا ال capteur présence d'eau في الغازوال، جاية فيشه لهنا وجاية فيشه تاع ثلاثة. هنا كي تنحي هذا ما ترجعش اخي ال mécanicien، هذايا واش راح يصير؟ راه السيد اللي يشعل له تشاك مع الصباح ومن بعد يمشي في la journée يعاود يطفالو، يعاود العشية يعاود يشعل، تولي الطوموبيل يشعل ويطفى، يولي défaut intermittent، معناتها باللي ال fuite de masse هذا ما يرجعوش بلاصتو. حاجة واحدة اخرى اللي نمدها لكم نصيحة لله في سبيل الله، وتعرفوني باللي واحد ما يقدر يبخل حاجة على واحد. هنا السيارة هذه جاتني من فرنسا، السيد fixa rendez-vous باش نخدموها له، سيلندر واحد ما يمتش، mais كي لحقت لي لهنايا صبتها باللي تشاك شاعل وال ventilateur وما تاكسيليريش. هنا اخي ال mécanicien ممنوع منعا باتا تجبد بوبينه، تنحي بوبينه وتجبد هنا تشوف الا تخرج électricité ولا ما تخرجش. الا دارت لك l'étincelle هنا من البوبينه ال culasse يصوتي لك بابيون في البلاص. هذه النصيحة نعطيها لك باش ما تخسرش الناس. كاين les mécaniciens اللي بالك راجل وفحل يروح يشري له بابيون ينحي من لحمو يشريه له باش يخلفوا للسيد، وكاين واحد اخر يقول له كانت هكذا. Donc كل واحد كيفاه الفهمه تاعو. Donc هذه الطوموبيل وصل لها، هذه صوت la soupape، نوريكم ال soupape، نوريكم واش عاودنا لها. انا ماذا بيا كي تدخلني طوموبيل ماذا بيا ما نصرفش عليها بزاف، انا الفايدة تاعي نخدم الطوموبيل باقل ثمن. هاي ليك وراهي soupape اللي تفرمت، هما فيهم défaut هذوما، وهاوليك joint culasse نخدموا به، ما نخدموش تاع ال pochette. تحية خالصة على صاحبي ال mécanicien هذاك. هاوليك joint culasse نخدموا به اخي العزيز، وهام لك الطوموبيلات نخدموهم. هنا نكمل لكم الحديث تاع السيارة هذه والصابره هذه. كي راحت la soupape حبوا يعرفوا واش من السيلاند اللي ماشي donné، واش داروا؟ نحاو بوبينات جبدوها صوتا ال papillon. ال papillon عاودناه، هاوليك وراه. انا يأسن في الامر كي نبدا نعاود في بياسه كنت capable نصوفيها، capable نصوفي بياسه. انا لو كان جات ليا ما نسييش كاع باش تسيي سيلاند اللي ما دير هكذا، هي نايضه دير هكذا، هذا تبدل الحس، تبدل تعرف واش من السيلاند اللي ماشي ولا تسكانيها. هنا بابيون راح له غير في باطل، parce que حبوا يسيو يشوفوا الا تخرج l'étincelle ولا لا. لا صوتا بابيون وبدوزانها ما تنساوش باللي غالي. لهذا خوتي les mécaniciens ردوا بالكم على رزق الناس، لانه راهو امانه عندنا، وحنايا كيف نقدروا ننجحوا في خدمتنا؟ اخدم بالصفة، تصيب حاجة ماشي بلاصتها اخدمها وربي يعوض عليك وربي يخلصك. انا des fois نصيب faisceau راح نجي في راسو دين سودي، parce que على بالي باللي السيد هذا راح يطيح en panne. نصيب tuyau ماشي بلاصتو يتحكك في كاش بلاصة نربطو نديرو في بلاصتو، parce que الخدمة تقول هكذا، الخدمة تقول هكذا. انا كي تجيني طوموبيل ماذا بيا عامين ولا 3 سنين السيد ما يحلش ال capot، ماذا بيا بالصرف يخدمها عندي، ما عندي حتى فايده كي la facture تجي طالعه. انا ما عنديش pourcentage في la facture كي تكون طالعه، عندي pourcentage وربحه كي السيد يروح فرحان وبقلة الشيء والطوموبيل يروح في امان الله، وانايا نفرح اكثر نفرح. انا لو كان ما جيتش نفرح، هذه خلاها كاع فرنسا باش يخدمها، جابها لنا باش يخدمها عندنا بير. ها هاي اللي راهي هاي تخدمت، وهاي اللي كيف الدور programmé papillon كلش حاجة بلاصتها. بسم الله. ال service هذا تاع ال vidange، هاي الطوموبيل وراه، ها ال ralenti تاعها وراه، هاي الطوموبيل ها ال ralenti وراه، الطوموبيل يدور على الشعرة. الحمد لله يا ربي كثر خير الله. اخي العزيز كاين ناس بزاف راه تجي ليا لهنا، انا ما نقدرش نخدم لك طوموبيل على بالي بلي ما راحش تنجح، وما نقدرش نخدم لك طوموبيل بدوزان عيان، وما نقدرش نخدم لك طوموبيل باش تبيعها وتسلك انت ويحصل واحد اخر. ناس بزاف تجي ليا لهنا تقول خدمها لي فوق الفوق انا ندخلها للسوق، ما كاش منها هذه، ما كاش منها. انا مانيش نكري في يديا، انا عندي ضمير مهني ونخدم به. حاجة كي تكون في les normes نخدمها، حاجة خارجه على الطريق ما نقدرش نخدمها. من الاخر نقدر نعاون انسان pièce تتصوفا بلا مزيتي، ماشي شرط نعاودها لك ولا نعاود لك كلش باش ينجح لك موتور. درت لكم فيديو وقت فات les factures تاع الطوموبيلات هادو، درت لكم وقت فات les factures تاع الطوموبيلات هادوما، وريتكم les factures بال détail بكلش. انايا ما عندي حتى فايده كي موتور يسقى 20 مليون في الطوموبيل هذيا، شغل انايا ما كاش منها كاع. الموتور الغالي اللي سقى عندي 11 مليون، kit d'embrayage، kit chaîne، كاع الدوزان، كلش طوموبيل تخرج réglo. هاي ليك وحده فيهم même pas. على كل حال هاي ليك، هاي مخدومة، كل حاجة بلاصتها، نايضه programmée، كل حاجة بلاصتها. هذا هو ال plaisir تاعي، ال plaisir تاعي كي تخرج. هاولي انا ما نطلقوش مغمومه، بعد نروح نمشي بها تتسرح منا، تخرج قانون ولا ما كاش، ولا ما تخرج طوموبيل. من الاخر هنا ولا ما كاش الكراج ولا ما كاش، راح تتسرح وتلقاها تتسرح ويعاودوا يحكموا بلايصهم. هذه ما الهضرة ماشي تاعنا. على كل حال هام ليك الطوموبيل اللي نخدموهم. خويا بني كاسه نعطيك نصيحة، l'apprenti لاك تتعلم، نصيحة لله في سبيل الله، اخدم بنيتك وبالصفا، ما تخممش على la journée تاعك، ما تخممش على الفايدة تاعك، خمم على ال client قبل ما تخمم على روحك. انا تجيني طوموبيل نبدا نامورتي منا باش تخرج له سومه مليحة وتخدم له الطوموبيل وما تزيدش تحوس عليها. انا ماذا بيا ما يصرف عليها والو، يمشي باطل. انا وليد بلادي ماذا بيا يمشي باطل. علاه ندير فيديوهات هذو les mécaniciens بلا كذا بلا كذا باش ما يخسرش مسكين. انا نعرف ونعرف واش معناتها الخسارة ونعرف واش معناتها كلش. انا جاتني طوموبيل خطره خدمتها ب2.5 مليون، قست ال plus في ال mémoire ولا دارت لي masse، راح لي calculateur moteur اللي شريته 35، وراحت لي capteur pédale accélérateur اللي شريتها قد 17 mille ولا. بصح واشن حطيت للسيد طوموبيل في les normes، معليش خسرت انايا بصح ربي يعوض عليا. بصح انا ما نقدرش نقول للسيد لا لا كانت هكذا جبتها لي هكذا ونبدا نزبط في وجهي. لا لا خويا ال mécanicien، خويا ال mécanicien كي يجي يخدم عندك واحد ما كاينش منها تعطي له garantie 5 ايام 4 ايام 7 ايام. جاني واحد قبيلة M4 جديدة révision moteur خرجت له تغونفلي، مشى بها 5000 كيلو، même pas ربع، même pas مشى بها même pas 1000 واقيل ولا même pas، والله غير نسيت شحال الحصن، même pas ما كملش ال rodage تاعو. قال له ال mécanicien ما عندي ما ندير لك، عطيتك garantie 7 ايام. اخي العزيز تحب ربي يبارك لك، اخدم بالصفا وبالنيه. هذا واش نقول لك. انا هام الطوموبيلات، انا لو كان عيني على الخدمة الرادمه لو كان ندير جبانه لهنا نبقى facturer ولا اخر. الخدمة تقول قوم ولا طلق، لازم الخدمة تكون قانون. هكذا نخدم طوموبيل زوج كتر خير الله، ماشي شرط نحكم العرام. انا ما نحكمش العرام، هاي طوموبيل نكملها نعيط واحد اخر ندخلها بلاصة نعطيها كاع الوقت اللي لازم اللي باش نخدمها. هذا واش حبيت نقول لكم. حاجة واحدة اخرى، ممنوع منعا باتا تحلق طوموبيل، تحلق batterie في الطوموبيل كيما هذه ولا كيما هذه ولا كيما هذيك وتروح تطبعها. واش راح يصرى لك؟ راح يشعل لك l'ABS، يشعل لك l'ABS. اخي العزيز الا راحت لك batterie نحي cosse batterie وركب batterie، لا صوت لك l'ABS يدير 5 ملايين، يولي يشعل لك l'ABS لداخل ومن بعد كي تسكاني يخرج لك défaut interne. C'est trop tard خويا العزيز، ممنوع منعا باتا الطوموبيلات هذوما يتطبعوا من الاخر. ان شاء الله كنت فدتكم بشوية المعلومات هذوما اللي عندي. عندي بزاف المعلومات mais راسي الله غالب، راهو عند واحد désordre داخل راسي كي نستفو bien كل حاجة بلاصتها، المادري مع المادري وال planche مع ال planche، نقدر نفيدكم بمعلومات اكثر. mais الله غالب راهو عقلي ما راهوش عندي، راني مسلفو. كي نعاود نرجعو ان شاء الله ربي يرحمها. السلام عليكم ويكثر خيركم. جميع واحد فادني ب commentaire اللي طلع لي به ال moral، جميع واحد يرحم لي على والديا بلا ما يعرفهم، جميع واحد اللي دا من عندي معلومة، هذا plaisir ليا ماشي ليك. انا يجوا لي ناس لهنايا يقول لي يرحم والديك ركبت ال référence هذيك وراني ناجح وكل يوم ندعي لك. قبيلة واحد جا kit d'embrayage C3 قال لي كل يوم راني ندعي لك، كل ما نومبري ندعي لك. هذه شغل واش راح نقول لكم، هذه هي الفايدة تاعي. السلام عليكم، كثر خيركم.